مشتاقة ليك شوق الهوى لروحي، وحياة عينيك ذابت أنا روحي، من زمان مشتاقة أنا أشوفك، يا زمان ارجع لي بوصوفك، مشتاقة ليك شوق الهوى لروحي، وحياة عينيك ذابت أنا روحي، مشتاقة ليك شوق الهوى لروحي، وحياة عينيك ذابت أنا روحي، من زمان مشتاقة أنا أشوفك، يا زمان ارجع لي بوصوفك، والسبب بعدك، السبب بعدك حبيبي حبيبي بعدك، والسبب بعدك حبيبي، مشتاقة ليك شوق الهوى لروحي، وحياة عينيك ذابت أنا روحي، والسبب بعدك، السبب بعدك حبيبي، السبب بعدك حبيبي، والسبب بعدك حبيبي. حن علي حن علي وارقص على حالي، ليلة ليلة حبك تلف حالي، حن علي حن علي وارقص على حالي، ليلة ليلة حبك تلف حالي، العيون السود والهانة والهانة، للهوى يا قلبي عطشانة عطشانة، السبب بعدك، السبب بعدك حبيبي حبيبي بعدك، والسبب بعدك حبيبي. يا قمر يا قمر سهرانة للغالي، وصورته صورته في قلبي وبالي، يا قمر يا قمر سهرانة للغالي، صورته صورته في قلبي وبالي، مهما صار ما أنسى أيامك أيامك، وانتظر ترجعلي بغرامك غرام، والسبب بعدك، السبب بعدك يا حبيبي حبيبي بعدك، والسبب بعدك حبيبي. شكرا كثير كبير للفنانة نانسي عجرم. لازم تخبرونا. يعطيك العافية. ميرسي. يعطيك العافية. لازم تخبرونا شوي عن ساعة من قدام ساعة. نانسي، خبر المشتركين شو سر نجاحك؟ هيك ببساطة بكلمتين. يعني هذا توفيق من عند الله، هيدي نعمة من عند الله النجاح. وأكيد يعني أنا مش يعني قاعدة مكتوفة الإيدين، أكيد عم بشتغل كتير وعم بتعب لحتى أقدر أوصل للي أنا فيه هلا. الفنانة نانسي، بدايتك برنامج هواة، شنو sorry ما سمعت. بدايتك برنامج هواة، شنو النصيحة اللي تنصحينه للمشتركين اللي اكيد تحسين فيهم؟ انا ما في الا اقول لهم يعني انه يلي بيشتغل صح بيوصل. بس. شكرا، شكرا الفنانة جنى حرب، ميرسي. شرفتينا. ميرسي، ميرسي. شكرا، شكرا، يعطيك العافية.